السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما مع سباق السمارة، سباق المتعة والتشويق والرياح العاتية، اللهم بارك. ومع الإعلان ديال رشيد ولد الحمر اللي كيديكلاري بهاد البياسة ديالو، اللهم بارك. هنيئا لك اخويا بهاد البياسة من عصارات ديال السلالات اللي دخلوا من هاد المطلق ديال السمارة اللي غيبقى في التاريخ. ولك الكلمة خي رشيد. بارك الله فيك اخويا بوحيا. بارك الله. وكنشكروك على هذه المبادرة اللي كدير ديال الاعلام. هاني يا سلام. والحمد لله حنا فرحاتنا بالبياسه هذه، فرحتنا وزادت فرحتنا. هنيئا لك اخويا، تستاهل. الاجواء صعيبة وواعره الاجواء، وحنا حمدنا الله وشكرنا ملي، والدعاء حتى هو كيلعب دور مع السوليله، مع السوليله والدعاء ماشي. بصح حتى الدعاء خدام. الدعاء اخويا خدام مع بصح. السوليله، الا كانت عندك السوليله راه خاصك حتى الدعاء. الفرحة الحمد كنشاركوا لله الفرحة مع كاع فرحانين الاخوان وكنشاركوا كامل. الفرحة ديالنا مع الناس عشاق المسافة كاملين في المغرب كامل، كنشاركوا معاهم هذه الفرحة ديال الطويره. هنيئا لك اخويا رشيد والحمد بهذا لله الطوير أخويا، هذا. الحمد لله، وكنشكروا الجمعية ديالنا وكنشكروا الرئيس ديالنا والاخوان كاملين اللي كينظموا الطلقه، والحمد لله على على هذا السباق هذا، على هذا الزوين. المهم المهم العصاره ديال السلالات كتخرج. الحمد لله ضروري. الحمد لله. اذا ها هو الطوير، اللهم بارك. كما كتشوفوا الاخوان تبارك الله، هذا راه تا هو خاطر بالنسبة للسلاله فيها با رشيد العجنه ديال خويا هذا حمام ديال سطات في الدنماركيين. la ligne القديمه. la ligne القديمة. اللهم اللهم اللي بارك. دايرة على الدراري ولاد 16 كاملين. اللهم بارك. عطينا ال cachet ديالو، عطينا الرقم ديالو، اللهم بارك. مكاشي ها ال cachet ديالو الاخوان. هنيئا لك اخويا رشيد. الحمد لله. 2023. عطينا les bagues ديالو. la bague ديالو ها هو خويا. 23. 23 393. 93 93، تبارك الله. اذا ها الورقة ديال longement، ال constateur راها باقا 93. عندو الباقه 93 في الاخر. كما كتشوفوا الاخوان، رشيد راه طلق ثلاثة البياس، اربعة البياسات. ها هي البياسه، ياك اخويا رشيد؟ هي هذيك يا ها هي 93 في الاخر، 32. لا، هاي. ها هي 32 393. يعني قال لك اخويا. شكرا الله. مطلق ما داش ساهل وداك الشيء. فين ال constateur اخويا نوريوها لهم؟ معاش كانت déclaration ديالو هذا الاخ رشيد؟ ماشي خمسة. كما كتشوفوا الجينه ديال رشيد، خمسة وقسمين تلاح النهار الثالث، ياك اخويا رشيد؟ النهار الثالث. اللهم بارك. كانت الطلقة راه كانت كتعرف واحد الدخول نسبه قليله ديال الحمام. كما كتعرفوا حنا وريناكم الشينه وغنوريكم دابا ال constateur ديال الاخ رشيد. ها الحميمات ديالو، اللهم بارك، الله يسخر ليه فيهم. ها هي البياسه باقه ال constateur 32 393، déclarat مع 5 و7 دقائق، اللهم بارك. هنيئا لك اخويا رشيد. كما كتشوفوا الجينه ديال رشيد راه تا هو على قد الحال وكيتقاتل باش يتولع. اذا اخويا رشيد، لمن كتهدي هاد الفوز هذا ومع من كتشاركيه؟ كنهدي الجمعية ديالنا وكنهدي الابطال الشاويه كاملين وكنهدي العشاق المسافه. بارك الله الناس فيك اللي اخي كعز رشيد. عليهم تحياتي المسافة لك. وكيموتوا على المسافه، كنهدي لهم هاد هنيئا لك الإنجاز اخويا ديال بهذا الطوير هذا نزيدو وكنهنوا هذا نولعو. البطل، هذا هو البطل. بطل تبارك الله، هذا راه بواه راه تا هو. ماشي انا هو البطل، ولكن هذا هو الحمام البطل. هو البطل. بصح اخويا انتم تولعوا اخويا. هذا راه شوية ما ودني ما طالعينش كما كنت كندير ال contrôle شي بياسات اخرين كان كنلقى فيهم ال ornithose تبارك لا الله. شرح خويا لي. هذا راه فهمتي صحيح. صحيح تبارك الله، كنتي ضان حمام ديال غيجي. 16، كنتسناه ديما كنتسناه. سبحان الله هو اللي العظيم. تيفرحني في اي طلقه. مسكينه. المهم واخا رشيد راه ما تيلوحني في كيجيش ال résultat. بريات وداك الشيء، المهم quand même مولع معاهم وصافي، عجلين سرح لهم المسافة الجناوح. وصافي. نوريهم الجناح ديال المسافة اخويا. حيد الوريقه من ايدك وخذ راحتك اخويا. ها انتم الاخوان تبارك الله، ها باش تعرفوا ال décalage ديال الحمام كيم داير والريشات كيم دايرين، نولعوكم مباشرة مع الاخ رشيد. هنيئا لك اخويا رشيد، والى هنا شكرا، الله يحفظك. تنتهي الحلقة مع رشيد والحمر عن جمعية سطات وعن مطلق اتحاد عصبة أبطال الشاوية. إذا تحياتي لكم وهنيئا لكم الإخوان، والسلام على رسول الله.